السلام عليكم خاوتنا من الحداده للحداده، مرحبا بكم كالعادة مع جديد مع وزارة العرايس. جبنا لكم coffret في جديد في المحفر، شابه كبيرة هايلة تاع زوج بلايص و 120 mille، 120,000. هاي فيها normalement deux 20 deux 40، التحفار تاعها شباب بزاف. هاي deux 20 deux 40، 120,000. جوج بلايص. جوج بلايص اه. وفيها les couleurs، دوك نشوفو واش فيها. بالا جديدة، دوك نشوفو واش فيها les couleurs. كاينة هذه gris وريناها، كاينة ال rose، rose فاني في ال clair شابة، التحفار تاعها شباب. هذه تفرش كي ال couvre-lit. شابة. تفرش كي ال couvre-lit. زيد فيها ال marron فانيك هذه. اصبر بريسيا مازالت مزيرة. فيها ال marron هذه. مزيرة. هاي ال marron شابة، ال marron تاعها. ال marron. ال marron شابة شابة. شي foncé. شابة. اصبر شو نعاونك نجبدو هاي. إذا عندنا ال bleu هذه فانيك قلنا فيها deux 20 deux 40، وعندنا l'aubergine هذه 120,000 coffret خاوتنا، حاجة شابة للدار تاع ضياف. ها أو جاي غير وقتها في الشتا للضياف هايلة. 120 mille. قطنا شابة قماشة ال tissu تاعها شباب. شحال قلنا؟ 120 mille. 5 ب600. هاي 5 شحال يجو؟ 5 5 ب600، 5 ب600. دخلونا الريدوات خاوتنا، دخلونا les rideaux. عندنا هذا الأولى، هذا واش فيه les couleurs موح، هذا بالشباب trois mètres هذا خاوتنا، فيه بوندا في العريضة هنايا. 200 mille هذا، 200,000. rideau الأولى فيه trois mètres في الشباب. ها هاو كيفاش يجي. باب ال rideau هذا خاوتنا تاع صالون يشبح الحالة. فيه هذوك زوج les couleurs، كاينه هذه، هذه كاينه ال gris blanc، blanc cassé هذه، وكاينه ال beige foncé. زيد وكاين تاع 160، تاع 160 à rayures هذا فانيك. ايه هذا ال à rayures. هذا فانيك شباب. هذا 160 وعراير. 160 هذا 3 متر، 3 متر، 3 متر فيه. ها 3 مترات. هذا فيه ال rose وفيه هذا الباج، وفيه ال beige clair، وفيه ال beige clair، ال beige clair وال marron. هاي ال marron، ال marron وال beige clair. هاي ال marron تاعو، وفيه ال beige clair، هاي الباج تاعو. زيد عندنا 240 فانيك هذا. هذا كنا نسطالي وصبنا حتى صبناه ما كانش باين كاع. ها هذا brocart les panneaux وال rideau في ال marbré هكذا. ها هذا 240 3 pièces rideau cache-rideau. في هذا ال rose وكاين ال gris، مازال ال marron تاعو والباج. هذا في ال gris وهذا الباج تاعو. ها في ال beige les couleurs فاني كاع شابين تاعو، motif هايل. عندنا هذا، عندنا هذا فانيك، هذا 130، 130,000. هذا فيه زوج ونص normalement، deux mètres 50. هذا rideau وحده. هاو جاي كي ال filet هذا. Filet. هاوك ال blanc وال rose وال grenat. ال blanc وال rose وال grenat. زيد هذا واش عندنا موح؟ هذا زين. هذا كاين هذاك 320 فاني شباب، هذا 320، 320 3 pièces rideau cache-rideau. المهم ال rideau راهو كاين les modèles كاين بزاف. هذا فيه les couleurs، فيه كاين تاع les modèles تاع 50، كاين تاع 200، 150، 120، 80,000، 100,000، كاين بزاف les prix les rideaux les modèles كاينين بزاف. وهذا ثاني كاين مرة. هذا ثاني شباب هذا. هذا 3 pièces 250، rideau cache-rideau 250. هذا deux panneaux، هذو هذا panneau وهذا ال panneau الزاوج، جايك شغل العكس. هاو ال panneau الزاوج. وهاو ال rideau تاعو، هذا ال rideau هذا 3 pièces 250. مخايط تاع فرنسا. ايه، صرنا شنو لهم les couleurs تاع هذا. شوف، فيه ال gris، فيه هذه ال blanc cassé، ها كاينه rose. ال rose. وكاينه grenat، هذا تفريشتو شابه بزاف. grenat وال marron. مازال ال noir، noir وال marron، ها. معلق. ال noir ها معلق هنا، ها هو ال noir تاعو. وال marron. ومازال ال marron هذا. ها هو ال marron. هذا قلنا 3 pièces 250. هذا واش عندنا موح. هذا. فيها بركه، غدوه كاش ما نزيدو. طبعا خاوتنا مرحبا بكم، عندنا محل في باب السبت، داخل centre commercial La Ville de Rose، جاي تحت موبيليس باب السبت. وعندنا محل في ولاد يعيش عند البوسطه تاع جواجله. اليوم رانا الخميس، درنا الفيديو هذا بالخميس، غدوه ان شاء الله الجمعة ما نخدموش. هذه السبعة السلعه، السبت ان شاء الله تكون واجده. نخدمو من 9 تاع الصباح حتى لل7 تاع الليل. مرحبا بكم معنا، شرفونا بحضوركم، والسلام عليكم ورحمة الله.